مرحبا بكم من جديد في زاد كلاس روم. قاعدين نكملوا في لي فيديو اللي خاصين بالليميت في ليتيد فونكسيون تبع الماتيماتيك اناليز. بون في الابيزود اللي فات ان شاء الله تلقاو اللين نتاعها، بالنسبه اللي متبعهاش تلقاو هنا وين تظهر الاي. دونك شفنا كلك فونكسيون ورينا جرافيكمون كومون اون ديتيرمين لي ليميت، وزاد بالكالكيل زاد شفنا كيفاش زاد نلقاو الليميت. باهي قعدت لنا الفونكسيون هذه باش نكملوها توا. اول حاجه خلينا نتعداو ونشوفوا كومون ديتيرميني الليميت نتاع الفونكسيون هذه، الفونكسيون راسيونيل في الموان لانفيني وفي البليس لانفيني. بطبيعة الحال احنا عندنا الفونكسيون 2x موان 5 سور x موان 2. اول حاجه لازمك تعرف الدومين ديفينيسيون اللي هو لازم يكون الدينوميناتور بريفي دو زيرو. اش معناتها بريفي دو زيرو؟ سيتادير x لازمها تكون ديفيرون دو 2. Donc, le domaine de définition, من moins l'infini, le 2 ouvert, union 2 plus l'infini ouvert, ou elle est R privé de 2. Alors, on voit comment déterminer graphiquement la limite. On va نرجع est-ce que confondre الحكاية بالcalcul ولا. Alors, هذا هو اللوسيال ديسموس، والا تلقاوه زاد فيرسيون اون لينيا. قلنا هذه الفونكسيون اف دي اكس كي تيغال 2x موان 5 سور اكس موان 2. الوغ هذه هي الفونكسيون. الوغ نجم هادو دونك تنجم تشوف انت الفونكسيون فوالا كان ترى بالضبط. نزيد نقرب شويه تشوف ان في 2 ني با ديفيني الفونكسيون هذه. فوالا ريت تطلع من هنا في 2 توصل لل 2 وما تمسهاش الجمله كيف كيف من هنا زاد ما تمسش في 2 توصل لل 2 ou fonction elle se découvre. D'accord. Ben, خلينا نشوفوا توا الليميت lorsque x مثلا لهنا lorsque x tend vers plus l'infini. شوف الفالور الاولى، الفالور الاولى نتاع الاكس. دونك هو قاعد يطلع بالسبعة للثمانية، والاخر شنو قاعد يعمل؟ قاعد فيكس، قاعد ماشي للدو. قاعد طول ماشي للدو. شوف 1.8 1, كذا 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 لين توصل 1.9 حتى يكش لل 2. c'est-à-dire lorsque x tend vers plus l'infini الليميت راهي tend vers le 2. بريك باهي كي نمشيو للموان لانفيني مثلا ناخذ من هنا كي نمشيو زاد للموان لانفيني فوالا الليميت زاد ما تبعدش على 2 اخس القاعدة ماشية لل 2 اخس كانت لهنا 2.1 حتى كش توصل هنا 2.0 حتى كش لين توصل ل 2. دونك حسب الجرافيك الليميت في البلوس انفيني وفي الموان لانفيني هي 2. الوغ نرجعو نشوفو بالكالكيل اسكو كومبونتي الحكايه ولا. الوغ جرافيكمون لقينا الليميت في الموان لانفيني والبلوس انفيني طون فيغ 2. مي الكالكيل شقولنا نعمل الكالكيل؟ نجي انا باش نعوض لهنا 2 وموان لانفيني على moins 5 sur moins l'infini moins 2. Voilà. Donc, عندي 2 fois moins l'infini. Moins l'infini نحي منها moins 5 تقعد لي ديما moins l'infini. وعندي من اللوطة moins l'infini moins 2 تقعد لي ديما moins l'infini. شنو moins l'infini كي تنحي منها 2 قعدت هي بيدها moins l'infini. باهي نلقاها لهنا جاتني موان لانفيني على موان لانفيني. بون نجم سامبليفي بالموان فوق اللوطة عطيت لي لانفيني سيغ لانفيني. شنيا لانفيني سيغ لانفيني هذا؟ شبيه ما عطاتنيش دو. فوالا ما تنجمش تعطيك دو، بليتو عطاتك ان فورم انديتيرميني. هذه تتسمى ان فورم انديتيرميني لانفيني سيغ لانفيني. دونك فما ميثود اخرى بالكالكيل يلزمك افو دو شيرشي pour résoudre ولا pour calculer limite في الموان لانفيني avec le calcul je dis bien باش اطلع الليميت نتاع 2x moins 5 sur x moins 2. مي قبل لا نحكي وندخلوا في لي فورم انديتيرميني اش حبيت نوصل لك انا؟ حبيت نوصل لك انه الليميت نتاع اي فونكسيون elle admet 3 solutions. يتنجم تكون بلوس لانفيني والا موان لانفيني، يتنجم تكون ان نومبر ريال c'est-à-dire ال هو نومبر، والا تنجم تكون ما عندهاش ليميت جمله. به هذه البروبريتي الاولى. نتعداو توا اش كنا نحكيو توا. بون انت كان زاد لهنا في البلوس لانفيني وتطبق نفس القاعده وتعوض الاكس بالبلوس لانفيني باش تلقاها زاد فورم انديتيرميني لانفيني سور
لانفيني. الوغ غنشوفو هل حكاية الفورم انديترميني وكيفاش نحلوه. الوغ هاي سيدي خلينا نتفاهمو الساعة في لي فورم انديترميني. في المات يا سيدي كيف نسيدك عندنا 8 ولا 7 فورم انديترميني اللي هما شكون؟ اللي هي موان لانفيني موان سامحوني، لانفيني موان لانفيني. كي تلقى انت باش تحسب الليميت والوقت اللي تبدا تعوض تلقى الفورم هذه لانفيني موان لانفيني. كي تلقى لانفيني سيغ لانفيني كيك سوا بلوس لانفيني سيغ بلوس لانفيني ولا موان لانفيني سيغ موان لانفيني، ولا تنجم تكون هنا بلوس وهنا من لوطا موان، ولا من فوق موان من لوطا بلوس. هما هم الفورم نتاع لانفيني سيغ لانفيني. زاد هذه ستين فورم انديترميني. كي تلقى زاد لانفيني فوا زيرو ولا زيرو فوا لانفيني كيك سوا لانفيني بوزيتيف ولا نيجاتيف. كي تلقى ان على بويسونس لانفيني يا بلوس لانفيني يا موان لانفيني. كي تلقى زاد الفورم هذه زيرو سيغ زيرو يعني تعوض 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 وتلقى في الاخر ان زيرو سيغ زيرو. زاد هذه ستين فورم انديترميني. كي تلقى زاد زيرو على بويسونس زيرو زاد ستين فورم انديترميني. واخر واحدة هي لانفيني على بويسونس زيرو. زاد هي ستين فورم انديترميني. به أكثر كعبات يجيو هما هذه الأولى وهذه وعندك هذه وعندك هذه جينيرالمون هذه برشا ومن بعد بلوز موان هذه. واضح الآخرين سيرار على الآخر. دونك أون سانتيغيس احنا جينيرالمون في الثلاثة الأولانيين والرابعة هذه وهذه. تو نشوفو كيكي إكزامبل معاهم. واضح؟ باهي تو باش نهبطلكم دي زيكزامبل ونشوفو مع بعضنا كيفاه نتحصلوا على لي فورم انديترميني. ومن بعد ليبيزود الجاي ان شاء الله نحط لكم السوليسيون. وقت اللي تلقى انت كي تلقى روحك قدام كا من هذوما ثلاثة، تلقى روحك في كا من هذوما ثلاثة عندك ميثود تتبعها تحل السوليسيون. كي تلقى روحك قدام الكا هذه واللي هذه تجي سي برشا تجيكم وتو نشوفوا شنيا لاستيس والا الميثود اللي تتبعها وتنجم تحل بها الليميت ان شاء الله. الو نشوفوا معنا لي زيكزامبل باش تبداو فاهمين شنو قاعدين نحكيو. الوغ عندي لهنا كيك اكزامبل. مثلا عندي هنا الاف دي اكس ايكال اكس او كاري موان اكس وقال لي شيرشي باغ اكزومبل ليميت نتاع الفونكسيون هذه في الموان لانفيني وفي البلوس لانفيني. نجي اول حاجه باش تلوج على ليميت ساعه خلينا نبداو واضحين ومتفقين. لازمك تعوض بار فالور. كان قال لك هنا بار ليميت في الدو تعوض الاكس بالدو ولهنا بالدو وتعطيه الريزلتا. كان قال لك الزيرو تحط الزيرو بوان زيرو وتعطيه الريزلتا. قال لك ان دومي تعوض الاكس بالان دومي. قال لك موان لانفيني هاي تعوض بالموان لانفيني سيدي. من فوق عندي اكس او كاري سيتادير باش نعمل موان لانفيني او كاري موان لانفيني. باهي اش عطاتني هذه نورمالمون؟ شوف باش تعطيني عندي موان لانفيني او كاري باش يولي بوزيتيف يولي لي بلوس لانفيني. وعندك موان لانفيني زاد هنا بلوس زاد بلوس لانفيني. دونك سلكناها لهنا هذه بلوس لانفيني تعطيني بلوس لانفيني. دونك الليميت هذه بلوس لانفيني. واضح؟ باهي توا باش نشوف في الليميت في البلوس لانفيني تاع الفونكسيون هي بي دي اكس كاري موان اكس. دونك نعوض الاكس كاري الاولاني هي بلوس لانفيني او كاري موان بلوس لانفيني. فوالا لهنا عندك بلوس لانفيني ولهنا عندك موان في البلوس تعطيني موان لانفيني. دونك لهنا تحصلت على فورم لانفيني موان لانفيني اللي هي هذه الفورم الاولانيه. دونك هنا عندنا 60 فورم انديترميني نسميوها اف اي. فوالا باهي تعداو ليكزامبل الثاني. ليكزامبل الثاني عندنا ان فراكسيون راسيونيل. دونك اف دي اكس هي 2 اكس موان 1 سور اكس او كاري بلس 5. قال لي زاد كيف لوج لي ليميت في الموان لانفيني دو اف دي اكس والليميت بلس لانفيني دو اف دي اكس. نعوض المره الاولى 2 فوا موان لانفيني تعطيني موان لانفيني. موان لانفيني موان 1 تقعد لي ديما موان لانفيني. ولهنا موان لانفيني او كاري تولي لي بلس لانفيني بلس 5 تقعد لي بلس لانفيني. باش تحصلت لهنا نلقى موان لانفيني سور بلس لانفيني اللي هي الفورمة هذه زاد 60 فورم انديترميني. فوالا كيف الليميت في البلس لانفيني زاد نعوض بلس لانفيني سور بلس لانفيني باش تعطيني بلس لانفيني سور بلس لانفيني باش تعطيني زاد 60 فورم indéterminé. نشوفوا un autre type de forme indéterminée. Soi-disant, là, on a f de x égale à 2x carré fois 4 sur racine de x. Ben,
وجيني لهنا قال لي شيرشي ليميت في الزيرو. علاش هو في الزيرو؟ خاطر يعرف اللي هو الراسين دي اكس في الفراكسيون ما نجموش نقسمو على الزيرو. باهي كي نعوض انا لهنا اوتوماتيكمون باش نعوض بالزيرو، عندي زيرو 2 فوا زيرو كاري تعطيني زيرو فوا 4 سور راسين دو زيرو. 4 سور راسين دو زيرو هذيا اش باش تعطيني؟ 4 سور زيرو ولهنا سامحني هنا باش تخدم في الزيرو بلوس، في الزيرو بلوس خاطر ما عنديش راسين نيجاتيف، عندي راسين بوزيتيف. دونك 4 سور زيرو بلوس الليميت نتاعو في الزيرو تعطيني بلوس لانفيني. شفناها هذه في الابيزود اللي فاتت، كان شفتو في الجرافيك كيفاش عطاتني بلوس لانفيني. باهي دونك لهنا شنو حصلت في ليميت سو فورم انديتيرميني اللي هي زيرو، هذه زيرو فوا بلوس لانفيني اللي هي لانفيني فوا زيرو ولا زيرو فوا بلوس لانفيني. وعندي ليكزومبل هذا اللي هو اف دي اكس كي تيغال 1 بلوس 1 سور اكس لو تو اكسبوزون اكس. باهي قال لي لوج لي ليميت في الموال لانفيني وفي البلوس لانفيني. اي سيدي عندي 1 بلوس 1 موال لانفيني، 1 موال لانفيني تعطيني زيرو، هنا موال لانفيني. دونك بين البارونتيز قاد لي 1 خاطر 1 بلوس زيرو تقعد لي 1 على بويسونس موال لانفيني، هذه زاده ستين فورم انديتيرميني كيما هذه. وعندي في حالة اني نلوج ليميت في البلوس لانفيني دونك 1 سور 1 سور اكس هذه زاده باش تعطيني في البلوس لانفيني تعطيني زيرو، تقعد لي كل انتر بارونتيز هذه يقعد لي 1 على بويسونس بلوس لانفيني زاده، هذه زاده سيت اون فورم انديتيرميني. ليكزامبل هذا تو ان شاء الله نخدموه ونشوفوه كيفاش يتحل. باهي كاريمون باش تتبدل ريتا هذه الفونكسيون هذه باش تتبدل كاريمون كومبليتمون باش تتبدل. باهي تعداو ليكزامبل الثالث واللي هو جينيرالمون اكثر اكزامبل ديما يجي في ليزيكزارسيس وفي ليزيكزامان اللي هو زيرو سير زيرو، يعني لا فورم انديتيرميني زيرو سير زيرو. مثلا ناخذ هذا عندي موان 2 اكس موان اكس بلس 3 سور اكس موان 1 وقال لي لوج لي الليميت هذه في الان. باهي نجي نعوض اول حاجه نعوض بالان، عندي موان 2 فوا 1 تقعد لي موان 2، موان 2 موان 1 تعطيني موان 3، موان 3 بلس 3 سافي 0 من فوق، وهنا 1 موان 1 0 دونك عطاتني 0 سير 0 سيت اون فورم انديتيرميني. كيف ليكزامبل هذا اكسبونونسيال دو اكس موان 1 سور اكس وقال لي لوج لي الليميت في الزيرو. اكسبونونسيال دو 0 هي 1، 1 موان 1 هي 0، 0 سير 0 زاد كيف سيت اون فورم انديتيرميني. وعندي ليكزامبل الثالث اللي هو اللوغاريتم نيباريان دو اكس، سامحوني هذه اكس سور اكس موان 1. باهي وقال لي لوج ليميت في الان. دونك باش نعوض انا اللوغ دو 1 هي 0، 0 سور 1 موان 1 سور 0 دونك اعطتني زاده فورم انديتيرميني دي تيب 0 سور 0. وعندي اخر حاجه ليكزامبل هذا سي ان اكزامبل تريغونومتريك دونك سينيس دو اكس سور اكس وقال لي لوج ليميت في الزيرو. دونك سينوس دي زيرو هي زيرو و سور زيرو باش تعطيني زيرو زادا سور زيرو. الوغ دون زين بيتيت سانتيز اول ما تجيك الفونكسيون وقال لك لوج لي على الليميت اول حاجه تعملها انك تلوج تعوض سامحني تعوض في الليميت اللي عطيها لي هذيك الليميت بار اكزومبل هنا قال ليميت في الزيرو تعوض كل شيء في الزيرو وتشوف كان عطاتك ريزلتا ال هذاك سيتادير نومبر قل له راهي ليميت ايكال ال سوا ديزون 0 1 موان 2 1 دومي انسي دو سويت، والا تنجم تعطيك بلوس لانفيني والا موان لانفيني والا بارفوا ما تلقاش عندها ليميت جمله تقول له ان ادمي با دون ليميت. باهي سينو باش تلقى روحك قدام واحده من لي فورم انديتيرميني هذوما. كيما قلت لكم لي فورم انديتيرميني هذوما كان لقيت روحك قدام لي تروا فورم هذوما ثم ميثود تسمى ستي ميثود دو فاكتوريزاسيون. فاكتوريزاسيون نتاع شنو؟ نتاع لو بريبونديرون. هاكا نشوف اش معناها بريبونديرون. وكان لقيت روحك قدام الفورم هذه 0 سير 0 ثم ميثود تسمى كونجيغي والا ثم استيس تثبت بها الحقيقه ما يقريوهاش هما البروفيت مي باش تثبت بها ستين ميثود تسمى ميثود اوبيتال. هي من احسن اسهل واحده حسيت داكوردو. ان شاء الله هذا كله باش تشوفوه افيك دي زيكزارسيس ولا دي زيكزامبل في ليبيزود الجايه. كوم دابيتيد ميرسي اللي تبعتوني للاخر. كان عجبكم الفيديو لايكيوه، ما تنساوش انكم تبارطاجيوه لاصحابكم
وكيف كيف كان مازلت ما عملتش ابوني في ساعة اعمل ابوني باش يفوتك حتى شيء. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي، الى اللقاء.